انت عمرك سألت نفسك هو ليه العالم بقى مرهق بالشكل ده؟ ليه الإنسان بيصحى يركض وينام وهو لسه بيتحاسب عليه؟ ليه المصانع شغالة 24 ساعة؟ رغم ان الاحتياج الحقيقي أقل من نص الإنتاج. ازاي الحضارة ماشية بأقصى سرعة ومع ذلك الناس تعبانة والكوكب بيختنق وكأننا بنجري ناحية حافة مش معروفة؟ اللي بنسميه تقدم مبني على منافسة، ديون، استنزاف وتكرار صناعات ملهاش أي داعي إلا الربح، والنتيجة ضغط نفسي، ضغط اقتصادي، ضغط بيئي، وضغط وجودي ملناش يد فيه. بس الغريب إن التغيير الجاي مش جاي من حكومة ولا من شركة ولا من المتحدة، جاي من شبكة مش بتبيع حلم ولا بتسوق وهم، لكن بتعيد تعريف المعادلة من الأساس. شبكة باي، الناس فاكرينها مجرد عملة رقمية، لكن الحقيقة هي بلو برينت حضاري بيتبني في الخلفية بذكاء هادي وبخطوات محسوبة. اللي بيحصل مش مشروع، اللي بيحصل إعادة توزيع قوة من يد الشركات للمساهم الفردي. العالم الصناعي القديم حافظ على تكرار غير منطقي بس علشان يفضل مستفيد من الهدر، إعلانات ووسطاء ومؤسسات واستهلاك مفروض، رغم إن التكنولوجيا كانت قادرة تحذف 70% من ده من زمان. وبيظهر هنا سؤال صادم: هل احنا محتاجين كل الشغل اللي بيفرض علينا؟ ولا محتاجين نظام يسمح نعيش من غير ما ننزف؟ شبكة باي مش بتتدخل في الصناعة مباشرة، لكن بتعمل أخطر حاجة: بتسحب المعيار من تحت الأنظمة اللي بتستنزف، بتشيل الوسيط وبتختصر الطريق، وبتحول المساهمة البشرية من استثمار مستهلك لإصدار سيادي. ودي أول صدمة. اللي كان طول عمره مستهلك ممكن يكون هو نفسه مصدر العملة. مش البنك، مش الحكومة، مش السوق المالية، انت. مش لأنك تملك، لكن لأنك تساهم. وهنا النظام التقليدي يبدأ يتهز، لأن الشركات اللي بتاخد أكتر ما بتعطي مش هتعرف تبرر وجودها بمجرد شعار أو إعلان. شوف اللي بيحصل: المؤسسات اللي بتستنزف من غير ما تضيف هتفقد قيمتها تلقائيا. ليه؟ لأن القيمة في النظام الجاي مش بتتولد من الاحتكار، لكن من الفعل الإنساني المباشر. وده مش تنظير، ده انتقال هيكلي بطيء وصامت لكن تأثيره زلزالي. الصناعات الزايدة اللي اتبنت على تكرار السوق مش هتنهار بالعنف. الاقتصاد المبني على المساهمة يبقى هو الأصل. والأخطر إنه باي مش جاية تنافس، لكن جاية تحول مسار تدفق القيمة. وده مش تغيير اقتصادي بسيط، ده إعادة ضبط للحضارة. نقطة البداية الحقيقية مش في التكنولوجيا، لكن في إعادة تعريف مين له الحق يصنع القيمة. والمرة دي الإنسان مش تابع، الإنسان هو العقدة المركزية. ولسه ما دخلناش على الجزء الأعمق. لما الذكاء الاصطناعي والروبوتات يشيلوا 60% من الشغل المتكرر، إيه اللي هيحصل بعدين؟ اللي بيحصل دلوقتي في العالم مش مجرد تقدم تكنولوجي، دي إعادة توزيع للأدوار. لكن المفاجأة إن الذكاء الاصطناعي والروبوتات مش هم اللي هيسيطروا، هم اللي هينفذوا. والأول مرة من بداية الثورة الصناعية اللي بيشتغل مش هو اللي بيملك. الصناعات القديمة كانت بتربط العمل بالقيمة، والقيمة بالفلوس، والفلوس بالمؤسسة اللي فوقك. بس دلوقتي اللي يصنع الفعل هو اللي يصنع الإصدار. وده مش مجرد انقلاب اقتصادي، ده كسر للهرم اللي عاش عليه الإنسان قرون طويلة. الصدمة هنا مش في وجود الذكاء الاصطناعي، لكن في حصر دوره. الذكاء الاصطناعي يحلل، الروبوت ينفذ، والإنسان هو اللي بيصدر. هو صاحب الختم مش المنفذ. شبكة باي ضمنت ده بهدوء. إزاي؟ بإن الهوية الرقمية الحقيقية ما تتسلمش إلا لإنسان فقط. يعني الروبوت ممكن يشتغل بس عمره ما يكسب، يقدر يدير مصنع بس ما يقدرش يصدر واحدة واحدة من العملة. وهنا تتغير المعادلة التاريخية كلها. الإنسان مش وظيفة، الإنسان مش موظف ولا ترسف ماكينة. الإنسان أصبح نقطة إصدار سيادية في نظام موازي. تخيل معايا، بدل ما الدول والبنوك المركزية تصدر العملة، المساهمة نفسها تبقى فعل الإصدار. مش بتشتغل علشان تستاهل أجر، انت بتساهم في توفق كمصدر للقيمة. اللي كان طول عمره متلقي بيبقى منتج أصيل، اللي كان مرتبط بوظيفة بيبقى مرتبط بدور. وده مش مستقبل نظري، ده شغال فعليا في خلفية آلاف الأنظمة. اللي كان زمان تشتغل علشان تاخد هيتحول لتساهم في تولد. وده يفتح سؤال أعمق: طيب والشركات والعمالقة اللي واخدين مكان في السوق بالعافية، مصيرهم إيه؟ أبسط إجابة: الشركة اللي ما تضيفش وجودها هيبهت، حتى لو عندها تمويل، حتى لو عندها سلطة. لأن القيمة مش جاية من القمة، القيمة بتتولد عند الفرد. الشركات اللي بنت ثروتها على الوساطة والتحكم في التدفق هتفقد الجوهر اللي كانت عايشة عليه. ومش لأنها هجمت، لكن لأنها فقدت دورها ببساطة.
وهنا يظهر التحول. مش الشركات هي اللي بتقرر لكن الشبكة. مش المؤسسات هي اللي بتعتمدك لكن مساهمتك. مش العملات بتديك قيمة لكن انت اللي بتمنح العملة معناها. وده مش حلم مثالي، ده انتقال تدريجي مقصود. لكن أخطر نقطة لسه جاية. لو الإنسان اتحرر من فكرة إن الشغل يساوي بقاء والزمن يساوي سباق، إيه اللي هيحصل بعد كده؟ هل البشر هيتراخوا؟ ولا هيظهر نوع جديد من الإبداع والمشاركة؟ السؤال اللي الأنظمة القديمة كانت دايما تهرب منه هو إيه اللي يحصل لو الإنسان ما اتضغطش؟ هل هيتحول لكسول ولا مبدع؟ الحقيقية الصادمة إن الكسل عمره ما كان طبيعة بشرية. اللي قتل الشغف هو العمل القهري مش العمل نفسه. ولما تتحول المساهمة من واجب مفروض لفعل سيادي، الإنسان مش بيهرب منها، الإنسان بيرجع لها. لأول مرة من قرون البقاء مش مرهون بالاستنزاف، والضغط مش هو المحرك. وبدل ما الإنسان يشتغل علشان ينجو، هيشتغل علشان يضيف. ده مش خيال، ده انتقال حضاري في الوعي قبل النظام. تعال نشوف الصورة من فوق. الكوكب بيتنفس، الهدر بينكمش، الاستغلال الصناعي بيتفكك بهدوء، والإنسان بياخد أول هدنة تاريخية من سباق إجبار. شبكة باي مش بس بتعيد توزيع القيمة، هي بتسحب المبررات اللي بنت عليها الحضارة الصناعية. الضغط كله لما الصناعات الزائدة تتفك، ولما الاستهلاك الإجباري يقل، ولما الإنتاج يتحول بناء على الاحتياج الحقيقي مش الربح الزيادة، العالم هيدخل مرحلة اسمها الراحة التاريخية. ومش راحة كسل لكن راحة وعي. راحة تدي فرصة للعقل إنه يبدع بدل ما ينزف. راحة تدي للمشاعر مساحة بدل ما تتهرس تحت شاشات الوظائف والإيجارات والديون. الراحة هنا مش مكافأة، دي نتيجة منطقية بعد ما انتقلنا من حضارة الاستنزاف إلى حضارة المساهمة. اللي كان بيجري علشان يلحق الفاتورة هيبدأ يشوف الزمن بعيون تانية، واللي كان بيعتبر الوقت عدو هيكتشف إنه صار أصل. وهنا تظهر لحظة التحول الأخطر. القيمة مش جاية من العمل المضغوط، القيمة جاية من الفاعل الهادف. وده يفتح الطريق لنظام اجتماعي جديد. ضمانات أساسية من غير ذل، مساهمة توثق من غير وسطاء، شبكة تحمي بدل ما تتحكم. ومن هنا ما يبقاش الإنسان محتاج يثبت إنه يستحق يعيش، هو يعيش وبعدين يقرر كيف يضيف. وده مش رفاهية، ده استرداد للدور اللي اتسرق عبر قرون من التوظيف التصري. بس خلي بالك من النقطة دي، الراحة مش نهاية الرحلة، دي بداية وعي جديد. وعي يسمح للإنسان يرجع يعمل باختياره مش تحت سيف الحاجة. وعي يفهم إن التعاون مش ضعف، وإن المشاركة مش تضحية، وإن القيمة مش مرتب لكن أثر. وده بالظبط اللي بيفتح الباب للجزء الأخير. لو الإنسان رجع لمكانته والكوكب بدأ يلتقط أنفاسه والذكاء الاصطناعي بقى أداة مش سيد، إزاي كل ده هيتنظم في حضارة كاملة؟ وإزاي الثقة هتتحول لبنية تحتية عالمية؟ التاريخ دايما كان بيتحرك تحت ضغط، حروب، ديون، ندرة، وقلق مزمن. بس الأول مرة مش التطور هو اللي بقى بيطاردنا، إحنا اللي بنعيد كتابة المشهد. شبكة باي مش مجرد عملة ولا حتى بلوكشين مطور، دي إعادة تعريف لوظيفة الإنسان في الحضارة. مش بنك بيدي إذن ولا دولة بتطبع أوراق، اللي بيصدر القيمة هنا هو المساهمة نفسها. البشر مش مستهلكين سلبيين لكن جهات إصدار، مش عبء على الأنظمة لكن محركاتها. الذكاء الاصطناعي والروبوتات مش بديل للبشر لكن الامتداد التقني لراحتهم. الشركات الطفيلية تفقد معناها لما القيمة تفضل تتسحب من تحت الإنسان وتتسجن بإيده. الصناعات الزايدة تتعرى وتتفكك لما مفيش منافسة مرضية بتفرض وجودها. أما الأرض فتاخد أول فرصة تتنفس فيها من قرون. التعاون مش شعار، ده تحول هيكلي. العمل مش نجاة، ده إصدار. الإنتاج مش تنافس، ده مساهمة. والراحة لأول مرة مش امتياز طبقي لكن نتيجة نظامية. شبكة باي بتقدم مش بس اقتصاد جديد لكن راحة حضارية شاملة. راحة للكوكب من الاستنزاف، راحة للبشر من الصراع، راحة للزمن من الهدر، وراحة للوعي من التشويش. اللي جاي مش تعديل بسيط، ده خروج من حضارة المنافسة والاستهلاك ودخول في حضارة التعاون.